على بالي كامل تحبوا la quantité، surtout اذا خدمتوا هاد الحلوة راح تشد لكم حتى العيد الكبير، تخرج لكم كمية كبيرة اصابع الشوكولا ب glaçage gourmand. السلام عليكم. مع العيد الكبير ما يفريها غير des gâteaux secs au chocolat، يكونوا خفاف سهلين مهلين وبنتهم كي العادة الهبل تاع الدنيا. هاد الكمية تخرج لكم حتى ل 70 حبه. في récipient درت 250 غرام تاع المارغرين تكون حاكمه روحها شوية، زدت معاها 3 حبات تاع البيض مع كاس ونص تاع السكر الناعم اللي كنت غربلته، مغرف صغيرة تكون معمره مليح تاع la vanille، ونجي نخلط مليح بال batteur. شوفوا، هاد العملية مهمة بزاف انكم تطولوا في هاد العملية بال batteur حتى وين تشوفوا هذاك البيض جانس مع المارغرين. هنا نروح نجيب كاس الا ربع تاع الزيت، كيف كيف ندخلو غير بشوية en même temps راني نخلط. راني نقول لكم طولوا في هذه المرحلة باش ما يخرج لكمش كامل الزيت من la pâte تاعكم. هنا نبدا نطم بالفارينه مع زوج مغارف كبار تاع الكاكاو وزوج باكيات تاع خميره الحلوة تاع 10 غرام. في الاول بديت نخلط غير بال fouet، après بديت نلم بيديا كيما راكم تشوفوا. نضيف الفارينه غير بالعقل وروحوا غير بالعقل مع الفارينه، كيما قلت لكم ما تنشفوش بزاف la pâte، خلوها طرية. قسمتها على اثنين، حطيتها في des sacs هكذا. هنايا نبدا نخدم بالكمية باش ما تنشفش معايا la pâte. شكلتهم على كرات يكون الوزن تاعهم 25 غرام، وهذوك الكرات نشكلهم على شكل اصابع بهذه الطريقه. نحطهم في سنيوه فيها papier cuisson، ندخلهم يطيبوا على 180 درجه مشعول غير من التحت حتى وين يتنفخوا وينشفوا وتخرجوهم. خرجت لي هذه الكمية وكانت مازال عندي كمية واحدة اخرى نزيد نطيبها. هنا نروح نكلاصيهم، وكالعادة نستخدم les pistoles تاع pâtissier. ديت كمية تاع les pistoles noirs وزدت معاهم paquet complet تاع les pistoles au lait، حطيتهم فوق حمام مائي حتى وين يذوبوا. بعدها جيت درت معاهم زوج مغارف كبار تاع الزيت يكونوا معمرين مليح، ونجي ندير اي مكسرات يكونوا محمصين ومرحيين في الخشين. خلوا ال glaçage تاعكم حتى وين يولي دافي باش تبداو تكلاصيو فيهم بهذه الطريقة. شوفوا طريقه ال glaçage تاعهم بزاف سهله، ترموا كاع الحبات وتبداو تنحوا غير بالحبه، يخرجوا بزاف شابين سهلين مهلين، يقطعوا كمية كبيرة ويوالموا العيد الكبير، وبصحتكم.